شوف السلامة يا ربي فين طايره، قسما بالله العلي العظيم الى الحماق هذا. اما تقول لي لا علم لا صناعة لا تطور لا تلعب. اخويا ركب في ال bateau، قسما بالله فيها ما نركب بالله. اش من شي العلم ولا تطور ولا، قسما بالله وطاح منا boulon واحد وبنت الحرام كتطرطق، كتشعل فيها العافيه. الا دخلوا لها غير الطيور في الموتور مشى الموتور. عزال ال bateau تقدر تنقز الدار مع المواج، يرميو لك شي شومبرير، تلاقى مع شي فلوكه، تلاقى مع شي عادي، راه من السما للارض عمي. وال bateau حتى لا بقى فوق شي بلاصة هكا، شي يابسة ولا شي جزيرة ولا ما نعرف ولا شي حاجة ولا، المهم تهود الهليكوبتر تهزم كاملين. اما هادي شنو غتهز فيك؟ شنو غتلقى فيك هي براسها؟ لو كان ما داك الصندوق الاسود والله لا عرفوا لا الطريق ديالها منين دازت ومنين مشات. ما شفتيش هذاك مسكين اللي فاس هودت وقاستو، المهم تي رجلي، المهم تي ولا ما شنو كان كيقول مسكين، خرجت فينا طياره، المهم تي خرجت فينا طياره. انا عارف بان ترامب عنده طيارة قد تجزئه ورد ديالو طائره خاصه، ولكن انا ما نركبش، انا ما نسيقش الطياره. واش غير الطيور صغيورين يدخلوا لها في الموتور يديروا لها المشكل؟ تقول لي انت ركب انا في الطياره.